الله يسامحك يا كوكب على هالعملة، لك شلون بتتركيني نايم لهلا لك امي؟ إيه انت نمت متاخر شي الساعة 8 9 بدك تقول. شو ظريف صاحبك، شو اسمه قلت لي؟ مين صاحبي؟ لك هذا مخلص، مبين عليه ابن حلال. ايه ابن حلال مصفي. صحيح امي، شفتي لي اسوارتي الذهب كنت حاطتها على المجلة؟ لا ما شفتها، لتكوني نسيانة ولا ناطرتيها هون ولا هون. لك لا امي، امبارح شلحتها قبل ما اجلي وحطيتها على الرف. وين بدها تروح يعني؟ دوري عليها منيح. الله لا يعطيك العافية يا مخلص. لك تقبرني ليش هيك عم تدعي على رفيقك؟ حرامك طيب. لا امي ما في شيء، ما في شيء. لك عواطف، كويتي لي الشال الازرق. انو شال امي؟ شال الجيران، شو بيعرفني؟ كويتي لي كنت حاطته على الحبل. امي والله ما شفته، شراب اخي شال رح يبرد. شو لا تعوج جني يعني؟ جني؟ لا مو جني، هاد هذا واحد سعدان اللي اخده. شو هاد لك عواطف؟ ليش هيك السمكات عم يسبحوا فيها كاسة الشاي؟ كمان تصفيها؟ جيبي لي سنارة صيد لصيده. والله معك حق اخي، إيه فتر راسي على مصفاية الشاي وما كنت لاقيها، حتى سأل امها. إيه نكتنا نكت للمطبخ، كنا نلاقيها للمصفاية، ابدا لا تغلب. مصفاية؟ لك ايه المصفاية؟ الله يعطيك العاصفة يا مخلص، لك مدني نفسك لمصفاية؟ يلا خاطرك امي. رح اكمل الشاي. سمك ولا بلا سمك؟ لك إيه روح يا لسه بيمزح معي. شو صار له؟ شو بيعرفني؟ لك ليش هي منفوخة؟ نحفية مثلي، شلون بلف أنا ليكي قد شرقية. يلا رح نحفها أمي، رح نحفها. لك عماد، عماد، لك عماد. شو هي؟ شو هي؟ لك شو هون نايم؟ لا شلون نايم هون؟ لا ماني نايم. أنا لحظة، أنا ماني نايم هون برو. وينك؟ بعد لي، بعد بعد. لحظة، أنا هون ليك، أنا هون نايم هون. اهلين ابو جانتي. هات ال1000 ليرة. ليه خير شو في؟ عمي ال1000 ليرة مو انا اعطيتك اياها؟ بدي اياها، اعطيني اياها. لك ماشي، بس فهمنا شو القصة ابو جانتي. لك انا يا مخلص فوق ما طعميتك وصار بيني وبينك خبز وملح وعطيتك مصاري نص اللي بجيبتي وعاهدتك عهد الله انه نصير رفقات ودور لك على شغل، لك بتسرقني. هلا هي القصة والله حليت لي مفاصلي لك ابو جانتي. اخي انا لما سرقتك اول شيء ما كنت بعرفك، والله العظيم ما كنت بعرفك. بعدين بعمرك سمعت حرامي برجع لي سرقه؟ ايوه منيح اللي قلت لي انه الحرامي ما برجع لي سرقهم، إيه معناتها ما بدك ترجع لي الاغراض يعني. ماشي يا اخي، انا لا بدي ال1000 ليرة ولا بدي الاغراض، بس لما تورجيني خلقتك، الله معك. والله ما تمشي. خلص بقى، خلص مخلص، مو معقول انت. انت بتعرف شو صار؟ بتعرف شو صار؟ والله العظيم. شو بده يصير يعني؟ شو كان صار؟ اخي انت فت علي هديك الفوتة وقعدت تحكي لي هذا الحكي، والله دوتني خجلتني بثيابي يا رجل. إيه؟ ورجعت بعدين فطرتني واعطيتني مصاري، يعني نسيناهم الاغراض يا رجل، والله نسيتهم. نسيتهم؟ ايوه. إيه خليك نسيانهم اخي. والله العظيم والله ما بدي اياهم، والله العظيم ما بتمشي. لحظة لشوف لك اياهم. العلم وشو الاغراض يا زلمة؟ عم ضربك على ذنبك، شو ها؟ وهي الاغراض. مصفاية لك يا مخلص، لك يخرب بيتك، لك في حدا بيسرق مصفاية؟ لك شو بدك تعمل فيها؟ كمان صاحب مرة، يعني ما بتشرب شاي الا بدون تفل؟ ما هو لانه الطفل بيعلق بين اسناني بضل ساعة بنكوش فيهم لحتى يطلعوا. سلامة اسنانك سيد مخلص. لك اسوارة اختي عوا، لك شو بدك فيها للاسوارة السرعة؟ لا والله كنت عم فكر بيعها. كمان تنباع بالعزر هيتا. لك جراباتي، لك جراباتي يا مخلص، لك حدا بيسرق لي جراباتي انا؟ لا لا ابجانتي لا تقول سرقتهم، والله العظيم كنت مستعيرهم منك يا زلمة، مثل الاخوة صرنا نحن. شال امي منه. لك انت ما عندك حريمات تخاف عليهم؟ لك هلا امي اذا بدها تروح مشوار شلون بدها تطلع؟ حافية وبالقرعه؟ لا مو هذا قصدي، انا كان قصدي انه هي تدور عليه ما تلاقيه تتضايق ومرجع لها اياه وتنبسط، عرفت شلون؟ تنبسط؟ مخلص ممكن تطلع من حياتي؟ ما على اساس بدي اجي لعندك تلاقي لي شغل. لك ما بدي تجي لعندي وانا ما دخلني فيك يا اخي. لا خيو بدك تلاقي لي شغل وبدي انصلح على ايديك، شو بدنا ابجانتي مثل الاخوة. هات تعال تعال بوسي تسلم لي. لك انت بتنصلح انت، لك انت حدا بيصلحك انت؟ لك عم نمزح معك يا زلمة. ماشي حاعطيك اخر فرصة. مصفاية. شرفوا هاي الاغراض. شرفوا وين كانوا؟ وين كانوا؟ كانوا مدري وين كانوا. امي انا كثير جوعان، ان شاء الله طعميني. فهمني قبله ومنين جبت؟ خلص امي بعدين بفهمك، هلا جعت انا. إيه علينا، قومي تقبريني انتتري لشوف، يلا تعي. حاضر. وانا راح افتح الباب. يقبرني هالوش. مخلص؟ لك هذا مو قميصي اللي لابسه؟ لا لك ابجانتي، بيناتنا خبز وملح، هلا بيناتنا قميص؟ لك اذا بيناتنا خبز وملح بتسرق لي قميصي؟ لك لا يا زلمة لا تقولها، شو سرقه ما سرقه، استعرنا استعارة بلو. استعارة؟ ايه. بعدين شو جابك اليوم؟ مو موعدنا بكره نحن على اساس؟ مزبوط، بس تذكرت شغله. هدول الكاسيتات استعرتهم امبارح من سيارتك وانت عم توصلني. مين يا حدو؟ يي اهلين مخلص، اجيت بوقتك الغدا جاهز، فوتي فوتي. ماله جوعان امي، ماله جوعان. لك شو جوعان ومو جوعان، خليه يفوت يتغدى، عيب استحي، فوت مخلص. تفضل مخلص افندي، شرف. يلا يلا. صحة وهنا، لك مخلص كتير أكابر، أنت من بيت مين؟ من بيت التش خالتي، دايما بتاعتي. صحتين وهنا، كل ما خليت شيء. رح انفجر. ان شاء الله بسلامة ايديها يا خالتي، والله اكلك بياخذ العلقة والله. ان شاء الله صحتين وهنا مخلص، امانة ها مخلص، كل ما اجى على بالك اكلة محترمة تعال عنا. اكيد خالتي اكيد. شايفتلك هالمخلص احسن من كل رفقات اخوكي. واحلاهم كمان. يحلى وبرك انت. ايه ليش امي؟ ليكي ما احلى. يا ترش كرش. ما شبعت بجانتي؟ ما بدنا نروح طيب؟ لوين بدنا نندفس؟ لك يا زلمة ما على اساس تأمن لي شغل اكل منه بالحلال، شو بنا؟ ايه طيب ماشي يلا شرف. امي انا رايح، بدك شيء؟ الله معك، تقبرني مهونه. مع السلامة اخي. يلا شرف. شرف. قدامي قدامي قدامي. وقف وقف، بدي فتشك. لا لك ابجانتي، بدك تفتشني لك ابجانتي؟ والله زعلتني. طيب ماشي شرف، اسف انا. طيب شرف قدامي، خلصني. نقبر اطلع بالسيارة. لك نقبر اطلع بالسيارة، عم اقول لك شباب. ولا شيء، بس حبيت اورجيك يا ابو جانتي انه انا لما بدي اخذ شيء باخده، والله باخده. ها ليك ما احلاها هالمكنسه. يخرب بيت قلبك، لك هي منين لطشتها؟ من جوا. لك العمى بقلبك شو نمس؟ يفتحها ريشك. انا ما شفت احقر منك. اخر مرة في اخر مرة اخر مرة يا ابو جانتي يفتحها ريش قلبك. تعال السيارة. ابي اطلع. حرامي رخيص انت، لك مقشي حدا مو طبيعي، شيء مصفاية، شيء مقشي. بعدين يا ويل ويلك تمد ايدك على غرض من السيارة. هلا بدي اسفقك بوكس طلع لك الدم من وشك. عم تضحك ما؟ لكان انا سعيد حوزاني على سن ورمح، تضربيني كف قدام باب بيتك. لكان انا سعاد رزق بنت امينه على سن ورمح، تقلعني بالشعره وتقلي حلي عني يا سعيد. ولك انت مين مفكر حالك؟ منيح اللي قبلت فيك. ولك انا نص شباب الحارة اذا مو طلبت منه شعره بتصبح صغيرة. دخيل الله، ليش شباب حارتكم شباب؟ شباب ونص حبيبي. شو بك لك سوسو؟ حسي فيني، لك امبارح مضيع طابة، انا مضيع طابة والمدرب قال لي ما بترجع على الملعب اذا ما لقيتها، يعني ما في تمرين. ويا على قامتي ان شاء الله. ولقيتها؟ لا ما لقيتها، بس رح زبط المدرب. كيف؟ اليوم عندي حمل بطاطا بدي نزله، رح اخذ له شنطه بطاطا. يو ليش المدرب بياخذ بطاطا؟ شو بك لك سوسو؟ يعني المدرب ما عنده عيله، ما عنده اولاد بدهم ياكلوا؟ ايه بلا بلا، بس يعني انا ما توقعت انه بياكل بطاطا. لك بياكل بطاطا هو واولاده، لك عنده اولاد بياكلوا الزلط. ما شاء الله ما شاء الله. طيب سعيد انت روح احكي معه، غالية الطابة. غالية اجنبية بسبع جلود. ابركي بقسط لك اياها، انا بعمل جمعية. خلص خلص انا بتصرف، المهم انا رايح على التمرين هلا، وانتي؟ وين بدي اروح يعني؟ اكيد لعند سمسمه، لعند عواطف. ليك مخلص، انا هلا اخذك لعند واحد من اعز رفقاتي، وزلمه كثير قبضاي وعنده شبكة علاقات كثير بتفيدنا مشان شغلك، فبوسه لايدك ما تفشلني. اعوذ بالله ولا يهمك. ايه وهي مال الحق رجع لاصحابه. صحيح شغالة مسجلتك ابجانتي؟ ايه شغالة، شو بتحب سمعها؟ جرب لنا شريط ما تسمعني شيء. مخلص، هذا الشريط مو من عندي؟ اعوذ بالله. بشرف ابوك مو من عندي؟ اعوذ بالله يا رجل، شو من عندك؟ انا هذا سرقته من السرفيس وانا جاي لعندك، بس مو من عندك. متاكد؟ الله وكيلك. ماشي قول الله. هلا بس اسمعوا البيت. ما راح انسالك يا خلاص لك ابجانتي، إنا على راسي ومن فوق، انت اللي بتجيبه، انت بتقشر ونحن بناكل. والله نور المحل احلى ابجانتي. انت عنا اجيب لك كازوز، روح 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 على مهلك علي للصبي. مخاتي شو قلت لي بتشتغل حضرتك؟ انا حرامي. والله حرامي؟ لا يا زلمة، قصده حرامي نطلع عنده على البيت، انا كمشت له اياه وجبته لعندك مشان شغله شغله حلال يعني. ايوه، وشو كنت تشتغل قبل ما تشتغل؟ بس يعني شو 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 بتشتغل انت؟ حرامي كمان. لا يا زلمة لا، شبهك حلت عليك الغلاظه. هلا هو بيحب يمزح كثير نكتي، رح تنبسط منه، ما اشتغل شيء هو. خلص لك انت لا تاكل فكرة، انا بالنسبة لي بس اترك لي اياها يومين ثلاثة، اعمل اتصالاتي كم تليفون وبنشوف وين بدنا، يعني بركي بنلاقي طريقه انه بيشتغل عندي. هون بالمحل؟ لا هنيك مو بالمحل، يعني انا بظبط لك اياها شغله العرق، لا والله العراضه كمان، والله كامل العدد عندي، خلص انت اتركه، انا بركز لك اياه، مو من طرفك، اعتبره صار بطرفي. كبير يا ابو ليلى كبير. اي والله الله يديمك يا ابو ليلى. خلص لك مخلص لا تتكلم، مو من طرف امجانتي، والله لا ادحشك بعيوني دحش بالتنتين. ايه سيدي اسمح لي انا بدي امشي. لك والله قاعدين شبكون ناموا عنا اليوم وحياة الله. لا يوم ابو ليلى لا يوم. ما تسببنا لسه. الله يقويك يا رب. يلا خاطرك. إيه يلا وانتم ما تاكلوا هم، اموركم محلولة 77% محلولة باذن الله. يا معتز تعال عندي لهون. معتز؟ مين معتز معلم؟ وليد انا. والله وليد؟ إيه؟ يعود وليد بدي اسالك حبيبي، انت في عندك هيك مغوش يعني نيه بدك تبطل؟ لا معلم. ايه قوم خذ هدول ايه على جوا قام قدامي العمى. لو كان بطل كنا هدحنا لهداك محله والله وخلصنا بيضنا وشنا قدام ابجانتي. وين كسرت وردي الله شو شو هالرزق هذا اللي هو. إيه بس شو هالابو ليلى خزيت العين، حبيته من كل قلبي على فكرة. والله انت كمان حبيتك كثير انا، خاصة لما قلت له حرامي. ايه معقول انت لك يا مخلص معقول؟ عم ظبط لك شغل عند الزلمة بتروح تلزقه اياها هيك بخلقته. لك هو عرفت شو صار ابو جانتي، عرفت شو صار؟ فاجأني بالسؤال عملت له حرامي. رد على التليفون انفلقنا وهو يرد. اخي ما جعبل يرد على التليفون. لا حول ولا قوة الا بالله، لك بركي في شي سرقة محرزة هلا تظبط حالك فيها على بين ما نلاقي لك شغل. لا يا ابو جانتي، على اساس بدك تصلحني عم تعلمني على السرقة، هي خرجت لك اياها. انت بتنصلح انت. خذ هي موبايلي انعدم منه صار يرن كمان. الو اهلا ابو ليلى، شوف شو ابن حلال مو معقول. ايه ليش عم تحكي من الارضي؟ موبايلك ايه كان على الطاولة هلا لما كنا عندك شبه. شلون؟ ايوه ايه ايه معي هو، مو إيه معي الموبايل. إيه والله إيه اخذته بالغلط انا من على الطاولة وانا طالع. الله يصلحك، قلت لك انا. إيه هلا برجع لك اياه ابو ليلى، هلا بجيب لك اياه، والله نسيته فكرته موبايلي. اهلي ابو ليلى. هذا هو. لك مخلص، مخلص، طول بالك، مخلص، طول بالك يا رجل، طول. لك انت بدك تجنني. هدي هدي، لا لا والله شو هذا؟ لك ليش؟ لك ابو ليلى هذا ما شغلك عنده؟ وانا 15 سنة يا زلمة ما في محل بفوت عليه الا ما هف منه شغلة، ما قدرت، شفت الموبايل قدامي هفيته. لك بعدين انا قديش شايف حرامية؟ انت افشل حرامي انا شفته بحياتي. لك بدك تسرقه وسرقته، اطفيه. ما هو انه ما كنت بدي اسرقه، كنت بدي رجعه، مشان هيك تركته شغال. كذاب، انت كنت بدك تطفيه بس ما عرفت منين بينطفى لانك جاهل بالتكنولوجيا. علمنا. تعلم العصي على جنابك. قوم لشوف. لوين؟ لك قوم، بدي سجلك بدورة كمبيوتر مشان تصير حرامي صف اول. بدنا نرجعه للموبايل لابو ليلى. بدك تشرب شاي؟ دايما. بدك تاخذ الموبايل؟ مشان تعطيه انت، مو انت اللي اخذته؟ طلع على الطاولة. طلع لبيت. يلا يلا. صار كثير عم تعصب وبجنتي، شو انا؟ لك خلصنا بقى، حطيت لي عالي بكفي. لك مخلص مو معقول، وين ما نروح هفي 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 مع حرامتك. الساعة 6 قومي كلمي معلمتك. ولي على قامتي ان شاء الله. لك انا الحق علي اللي بحكي مع اولاد صغار. لك ولي عواطف، شو صاير لك؟ من يوم ما هي وانت مالك على بعضك. يا سعاد والله باينته الحب بيشغل البال وبيخلي الوحدة مثل الهبلة. لا يا هبلة، بكرة بتشوفي قديش الحب حلو. صحيح، وين عمتي؟ اليوم ما شفتها. مثل العادة عم تدور على عروس لأبو جانتي؟ ايه نعم، أبو جانتي دلول أمه. يا جابر يا عيوني، الرجال مقطوع وما له حدا بهالدنيا، صدقني إذا شغلته بتكسب ثواب فيه. لك يا روح، أنا إذا فات على المغسل لعندي 4 سيارات وزلمتين مأنتنين غسلتهم، ها؟ نعمة الله وبركة، ما فيها الشغل. طب شوف لنا أصحابك هون بالورش اللي حواليك، إلا ما يكون حدا لازمه شغيل. إذا كان هيك على راسي. يلا خاطرك. لوين؟ بدي روح استرزق. وليش نحن ما بدنا نسترزق؟ فوت هالعروس نعمل لها غسلة. مو هلا، غير يوم. يلا مخلص. يلا يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يعطيك العافية معلم جابر. الله معك عمي، الله معك، إن شاء الله بتلاقي شغل. الله يكون بعون هالعباد. صبري، لك يا صبري، تعال لك. أهلين سعيد. لك لا تعلي صوتك، لعما ما أسألك. لك لا تخاف، كلهم جوا بعيد عم يتدربوا. سأل عني المدرب؟ سأل عن الطابة. لك تضرب ما أسألك. شو ما لقيتها؟ لا ما لقيتها. إيه لك النصيحة لا تفوت لأنه معصب كثير اليوم. ها؟ لا ما رح فوت، اطمن، أصلا ماني جاي أتدرب، عندي شغل اليوم. يلا سلام. إيه مع السلامة، راعيت عليك حبيبي. لك حاجة تتساءل، حاجة تتساءل، لا عمرك ما أسألك يا صبري. هالمرة ما قدرت تسرق شيء لأني كنت مراقبك مزبوط، أنا عيوني عليك 10 10. تفضل. يخرب بيتك، لك شو ها؟ حنفية؟ حنفية من عند جابر هاي؟ من عند جابر. لك امتى أخذتها وشلون؟ هي أخذتها لما كنت عم تراقبني مزبوط. يفضح حريش قلبك شو نمس. الو؟ هو هيك أنت الثاني. لك خلصينا، شو بدك؟ ليش بتنقي؟ اختي طبخي منزله باذنجان. يلا الله معك، يلا لنقوم نشوف شغلنا ونفتح المي. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. لعمى شو ها؟ لك وين حنفية؟ لا إله إلا الله. لك وين حنفية؟ شو طالت الحنفية؟ مو معقول. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أشهد أن لا إله إلا الله. خير ضد المي، شو صاير معاه؟ لك منين بده يجي الخير؟ عينه صابت هالمغسل، بعلمك كان في حنفية، بعلمك طالت الحنفية، والجني واخذها. هي هي؟ ها؟ لك هي بذاتها، شو جابها لإيدها؟ كنت ماشي على الصراط حرستها كاوي لك اياها بسرعة 100، وإذ بلاقي لك على الحنفية طايرة، مدري مين شلفها علي، طلعت من الشباك وسلقيتها، طلعت فيها هي العمى، حنفية، لمي بدها تكون هي غير لضد المي، جبت لك اياها. يعطيك العافية. الله يعافيك. لك بعرضي انك ابن حلال. يا على عليك يا مخلص، من يوم اللي تعرفت عليك عم يصير معنا نفه، شيء مو طبيعي. اي والله، اي والله، قلبت لي حياتي مسخرة. يا رح ريجة يمليك بقتلك، شو مبسوط اني تعرفت عليك. والله انا، والله وانا يا ابو جانتي. فرصة تعيسة كانت. لك رح يجنوا الشباب، فرطعت الشلة مدري شو صار. بتعرف عم فكر اشتغل معك. والله عن جد عم تحكي؟ والله كنت بدي اقول لك بس خفت تزعل مني، انت اذا بتحط عقلك براسك بشهرين زمان بتقبل الفقر، بتجيب 10 لانسرات مثل هي. خلاص ولا؟ دغري صدقني. هلا بدي اخذك لعند معلمي ابو الملوك، هذا معلمي تاج راسي، وبتليفون واحد بهز البلد. يا ويل ويلك تعمل لك شي حركة هيك او هيك. قوم شري، قوم خذ كاس الشاي معك. يلا يلا. اوام خطة، يلا. جيتك. شري. قول يلا. بسرعة. يلا. بس بشرفي يا مخلص، إذا بتعمل شي حركة هيك أو هيك، أعوذ بالله، ما بتلوم إلا حالك. ها؟ أعوذ، بس شفت لي هالجابر؟ الله عليك يا جابر، مو معقول جابر، لك صدق صدق، أنا منين طلعت معي هي؟ أنت بتحبهم هدول الهبلان، مشان شغل هفي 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 محرمتك الساعة 6 وبقلبي معلمتك. عماد، لك عماد، لك عماد، لك شو صاير لك؟ بقى شو قلت معلم؟ هيني ابو جانتي هيني. انا بالاساس كنت عم بفكر اني اجيب واحد يساعده لجانت، جانت عم يتلبك وقت عم يفك الدواليب الكبيرة. ايه والله ساعتها بتكون عملت معنا معروف ما رح ننسى لك اياه بحياتنا يا ايه والله. جانت مرني معلم، خذ الشب معك علمه شلون بتنفك وبتتركب الدواليب. على نافوخي شرف. على راسي، على راسي والله. علي الله حيو مخلص. الله يجزيك الخير. انت الله يجزيك الخير، شاب مقطوع من شجرة وما في بإيده مصلحة. الله يكون بعون العالم. شلون هلا صار معك؟ دمعة على خد الزمن معلم، لك دخيل اجريها انا ودواليبها ووقفتها وشخرتها وحركتها، ست الستات اللانسر معلم، بعدين بتبوس اصبعات رجلك الصغيرة. شو ما طولتوا؟ والله يا معلم مخلص عزماته قوايا وبثواني كمل فك الدالو. نمر، روح جنب روح على شغلك. عود مخلص. على راسي. تقدر تجي من بكره الصبح تداوي. لك الله يديمك الهي يا رب. شو بدنا نتذكر لك منايح لنتذكر لك يا ابو الملوك؟ لك شو هالزلمه هذا؟ صغيرة ابو جانتي صغيرة. لك خلينا نتيسر نحن معلم. بالسلامة، الله معكم. شرف. السلام عليكم. مع السلامة. شو عم يبلعط جنط؟ لك خير جنط، شو بك شو صاير معها؟ لك ما في شيء، بس فكيت العزقات من شوي وما عاد لقيتهم. هن مع مخلص نسيهم معه بالجيبه. بهي الجيبه ولا بهي الجيبه؟ بهي الجيبه نسيتهم يا رب. ايه هاتهم اوام، يلا بدي اعطيك اياهم. هو كان بس نسي. هدول هن هدول. شفت؟ واحد، اثنين، ثلاثة، مزبوط. وهي الرابعة، هي الرابعة كمان نسيتها هي. يلا شري. الله اكبر. يلا تفضل. عزقات لك مخلص عزقات، لك مقلل عقلك للعزقات، شو بدك تعمل فيهم؟ شو بدك تعمل فيهم؟ بدك تركبهم لمخك الطاقي؟ لك لا لك ابو جانتي، شو مخي ما مخي؟ لك يا زلمة 4 عزقات 25 ورقة، لا عند ربنا. 25 ورقة؟ لك ان شاء الله بيبعث لك 25 حمى براسك، لك بدك تعلقني مع الزلمة، لك ابو الملوك هاد ابو الملوك، ما بيمزح معه. اي والله انه زلمة معدل. ليك خيو انا ندمت، تفضل. لك يبليك بقتلك، لك مو خلصتك اياه من ايدك انا. مزبوط، بس انا بعدين حسيت الشيطان بده يلعب براسي، قام اجي بدي سبح على نسيتها بالجيبه. هات لهو، اذا بتعيدها يا ويلك. اعوذ بالله. خلص خلص راح احكي. يلا امي لحرد لحرد. لك وين التليفون امي؟ لك امي وين ليكو ليكو خلص شي حال لقيته. الو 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 الو، مرحبا. اهلين. عواطف؟ ايه مين؟ انا معجب. لك مين لك عواطف؟ ايه ايه امي، واحد مخربط واحد مخربط. ولي اضرب شو حمار، لتكون زعلت مني. يسلموا جار، نضل مع زبينك على. هاي كل رفقاتك فقسوا يا ابو جان. مدري مين اللي فقسوا. ضل شي واحد هيك هيك؟ لا ما ضل، كل رفقاتي جننت لي اياهم الحمد لله. هذا حكينا، هذا حكينا، قلنا لا انت بس اسمع علي. خير ان شاء الله. خير. شو عملنا؟ حاطط حزام الامان انت؟ حاطه ليك هون صح. وانا حاطه، شو خالفنا؟ صف صف لك، انا بنزل بحكي معه. صفينا، خليك انت خليك. لك انت معكر اليوم. لك انا بنزل يا حبيبي. لا والله ما بتنزل، انا بحكي معه، خلص خليك انت، شو بدك؟ لك انا متعود اكل قرشي بالحلال يا مخلص. خير ولي شو قامت القيامة؟ الله اكبر. خير لك شو في؟ شو القصة؟ شو في؟ شو عاملين مع الشرطي اللي وقفكم من شوي؟ شو عاملين مع الشرطي؟ ما عملنا شيء، وقفنا خالفنا ومشينا. فتشون. لك مشان شو تفتشونا؟ شو عاملين نحن؟ لك مخربطين فينا يا شباب. لك لا بتكركر انا هيك. لك لا طب ما معي شيء. شو ها؟ لقيتوا سي دي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. والله يخرب بيتك يخرب بيتك يا مخلص على هالعملة، لك يخرب بيتك يا حكومة. بوسه لايدك، صدقني القصة مو محرزة، يعني ولد وغلط، خلص خذوا العصاية والدفتر، خلص لفها بقى مخلص، خذ العصاية والأغراض وهي بوسة شوارب. هي بوسة شوارب. شو عم تمزح معي؟ لك لا ما عم بمزح. طلعونا على السيارة. لك خلص والله مو محرزة، خلص خذوا الأغراض. والله حرام السيارة تحملها هيك يا سيدي، والله بتتكسر السيارة هلا. طب على بالك روق شوي، بدي العب العب الساعة. لك لا يا ابو جانتي، روح يا ابو جانتي. لك انا من يوم اللي شفتك ما شفت الخير. روح يا ابو جانتي، من يوم اللي شفتك ما شفت الخير. يا ويل. على مهلك على الأنسة. يلا تفضل تفضل فوت فتت. انبسطت مخلص افندي؟ انبسطت؟ شو بالحبس؟ صرنا بالحبس، بالحبس صرنا بالحبس، بالحبس صرنا. اللي بيقرب تعدموا امه. ها روح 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 لك والله اطلع بروحك. لك والله كلهم لك يا جانتي. بحبك، بعشقك، بموت فيكي. لا دخيل الله ما احلاكي. بحبك. لك عماد، هيك بدنا نقضي السهرة؟ أحلى سهرة بالعالم يا زلمة. لك شو أحلى سهرة؟ لك ما حكينا كلمة من أول ما أجينا. لك لا تكون غيران مني. ها؟ ومن شو بدي غار؟ ولك أنا عندي سعاد. اسكت غيران. أنت سعاد تقدر هيك تأشر لها بالليل وتغازلها مثل حبيبة قلبي؟ إيه على القليلة أنا وسعاد خاطبين. بتعرف لك سعيد، أنا ضد مبدأ الخطبة. وليش بقى؟ الحب أحلى من الخطبة يا سيدي. أنا أول مرة حبيت فيها، حبيت وحدة بتاخذ العقل، طول، جسم، عيون، شعر، شغلة عم أقول لك شيء حلو كثير. وقديش كان عمرها؟ يعني شيء 35 37 هيك شيء. وأنت قديش كان عمرك؟ أنا كان عمري 12 سنة، مدري 11 والله ما عاد أتذكر. 12 سنة؟ روق روق ابو ضاي، روق هدي. اب شو بلا زغران؟ اب بطيخ. روق اب بطيخ. خلاص ولا روق بخطاف بينتو مش كرجي. كم مرة صرتي منخرة منخ بلا أظافيرك؟ أبو ليلى. أبو ليلى ما دخلك؟ ما دخلني. مناكير. مناكير، هاي مناكير. إيه ما عاد بدي إياها. ما نرجعها شو؟ قطني. قطني. إيه عم أهلك مو هيك. شلون؟ شوي شوي. شو هي هيك؟ ها شوي شوي شوي. شفت عصير على الشفير. شفت عصير على الشفير. ها تعي. نزلها شوي. بدي لا عليها. خرطومك لوين بيصير؟ هون. ايوه صافي سبتي. طق طق طق. الو، مين عم يحكي معي؟ شو حده حده؟ شو؟ بالله بالله بالحبل مبارك ما عملت. هلا صرنا هيك. لك لا ما عم. ايه فهمت علي. بالله بصلاة محمد عم تحكي جد؟ اسمعي شو محبوس؟ وين؟ بالله احمد اخذ بالله مو ايه جاي جايك جايك فورا مثل الفريره. مشان الله بوس ايدك خليني اروح. رفيقي ابجانتي موقف. شو في؟ والله ما بعرف، ما بدي اروح استفسر شو فيه وحابسينه. ابو ليلى. ابو مو انا ابجانتي محبوس. احكي لي الحقيقه شو في؟ لك عم اقول لك هلا قال لي هو موقف، بدي اروح شوفه واخذ له صيحه. بدي اخذ. ايه روح انقل عند رفيقك، ان شاء الله بيحبسوك معه وبخلص من شوفتك. الله يسامحك، بدي اروح انا. بدي استعجل والله احمد اخذتني. قطني بلاتنا ربي يعقد. شباك ابو جانتي؟ بالله زعلت مني، نحن مزحنا معك مزحه، والله مبين عليك قبضاي وسكرت، والقبضاي ما بيزعل من القبضاي. شبنا؟ ماشي عمي، اهلين بهالشوارع. اهلين فيك. ما قلت لي شو عامل لك هالزغبه؟ أمي ليش ما نمتي لهلا؟ فليان قلبي على أخوك لهلا ما أجا. إيه بيكون عم يشتغل، ما شفتيه امبارح امتى رجع؟ هالمرة غير شغل، قلبي حاسسني إنه في شيء. ها أنت بعدين شو اللي فيقك؟ بدي اشرب مي لحموت من عطشي. اشربي تقبريني وروحي، لا تاكلي همي أنا. يلا تصبح على خير. تلاقي الخير. يا ترى وين راح؟ ليش تأخر؟ لا حول ولا قوة إلا الله. يلا طول بالك، طول بالك. تفضل عمي سعيد، تفضل. بدي أسألك لك أبو ليلى، يعني ما انعرفت شو التهمة؟ والله ما خلينا محل إلا ما خلينا باب إلا ما طرقناه، مدري شو القصة، ما بعرف شو بدي أساوي لك أبو سعود. طب والحل هلا؟ الحل بدنا نعملها كم تليفون نشوف بركي وندبر نطالعه. ماشي، وأنا رح شوف شو بيطلع بإيدي مع مدربي الثاني. لك حاجة لك سعيد، حاجة بقى. والله حاجة. لك أنت ما بتعرف إنه مدربك هذا شغل تقطيع شارع ما بيطلع بإيده، بدنا شغلة أتقل من هيك بكتير. معلش يا أبو ليلى، الحجر اللي ما بيعجبك بفجك. خاطرة. مع السلامة، مع السلامة يا وليد. إيه صحيح ما في وليد هلا، والله ما في وليد. علا لولا لولا لا يابا ليش الزعل يا خالا، يابا ليش الزعل يا خالا. وعلا لولا لولا لا يابا ليش الزعل يا خالا، يابا ليش الزعل يا خالا. Good driver brave heart ما بجبن، ما بجبن. Very direct بوصل زبايني بجيبهن، بجيبهن. Straight على العداد exactly و Big Ben، Big Ben. يابا بخشيش ما باخد، لا لا يابا بخشيش ما باخد، لا لا. علا لولا لولا لا يابا ليش الزعل يا خالا، يابا ليش الزعل يا خالا. أنا my eyes miss her face really really. أسرت نهاري my darling وليلي وليلي. يا شوق يا شوق don't increase my pain daily. يابا نار الفرقة قتالة، يابا نار الفرقة قتالة. علا لولا لولا لا ويلي ليش الزعل يا خالا، يابا ليش الزعل يا خالا. لك هي ما زعلت مني يابا، هي زعلت لا حالا، يابا هي زعلت لا حالا. نوني عليك أفجانتي، والله خطر على بالي يا باطل يا باطل، نضل هيك مكتوفين الايدي وافجانتي بين القضبان. قولي اوه مين بدنا نحكي له، مع مين؟ ايوه اب قيصر، ما لنا غيره. الو مرحبا عمي اب قيصر، الله يخلينا اياك، ما كنت اتصلت فيك بوقت متاخر. بلا بلا متاخر. شو بدي اقول لك ابو عمي ابو قيصر؟ الك ولا للديب؟ ايوه للديب. سكر بوشنا باطل عليه. قول هيك بلا بلا ما رد للديب. الو سعيد. مين سعيد؟ اهلين اهلين حوزاني، شلونك؟ شو؟ ايه سجن؟ ابو جانتي؟ شرطة؟ شو شرطة؟ باباي قولي. أبو جانتي شرطة حشيش. لا شو عباية عباية عباية.